صانعة المحتوى المصرية اسمها شروق مازن، هذه أحبت أن تجرب طبخ البامية العراقية على الطريقة العراقية، ولكنها تفاجأت بمتابعيها من العراقيين والعراقيات الذين انهالوا عليها بالانتقادات الساخرة الكوميدية لأنها ضربت البامية بالخلاط. شدد عصير بامية هو لم تتقن طبخها، والبعض منهم لوح برفع دعوى قضائية على شروق لأنها تجاوزت على هيبة البامية العراقية. فقرأت التعليقات شروق وهي تضحك من خفة دم العراقيين وتعليقاتهم المصيبة الكارثية. راحت هيبة البامية، يلا وكل شعب يسوي البامية على طريقته الخاصة، وزوجها يريد يشربها للبامية، يريد يضربها بالخلاط. والله بشرفك وقت يعني زوجها هو منو زوجها؟ شاب صربي، يعني زوجها مهندس صربي، يعني هو مو عربي. هي شروق مازن فتاة مصرية تزوجت من شاب صربي يشتغل مهندس، قررت أن توثق تفاصيل حياتها اليومية يعني مع زوجها، مواقف مختلفة كوميدية طريفة مثل اللي يعني نشوفه يعني على حسابها طبعا، اللي يريد يشوف حسابها أو هذا الفيديو اللي شفناه قبل قليل. تحظى بمتابعة واهتمام على منصات التواصل الاجتماعي، طبعا مئات الآلاف على الانستغرام وتيك توك، وتتم استضافتها حتى على قنوات مصرية للحديث عن تجربتها وسر اهتمام المتابعين بها. وهناك ردود أفعال وتعليقات كثيرة اخترناها لكم. بامية مضروبة، عصير بامية بالخلاط، ما خليت شوي عليه شوكولاتة وكاكاو على